La famille. Sa famille. Bonjour. Bakri à peine réveillé. Bakri toujours pas réveillé en fait. Épisode جديد. نوض نغسل هاد الحالة. Cardio. Là on se revoit في cardio. المهم غير نوض et on se revoit après. Maintenant que فقنا خديت واحد multi vitamine. الكارنيتين ودابا on attaque les choses sérieuses. 40 minutes cardio. En fait, de 30 à 40 minutes cardio. Et on se voit pour le petit déj. Juste après le cardio, une fois que tu as le cardio ديالك, كناخد سكوب ديال هيدروبور. هذا من بعد كناتاكي لو بتي ديج. هنا عندنا واحد 6 ديال البيضات. وحده اللي كامله. فلوكون دافوان مع شويه ديال الفريز وكونكومبر ليتو. كيعجبني ديما ناخد البيض ديالي باش نهرس الجهد ديال البيض. دونك فطرنا كلينا البروميير روبا ديالنا وجدنا لي روبا الاخرين ديال النهار. هنا عندي واحد بري ورك اوت ناخذه في الطريق بوست ورك اوت مورا لونطرينمون ولو روبا الثالث. خديت 3 روبا دابا. هنا عندي 2 روبا والعشاء حتى ندخل الدار على خاطري ونطيبو ما كاينش علاش نهزو معايا غادي يبرد. اصلا العشاء والفطور هما لي روبا الوحيدين اللي كناخد سخان. بروغرام جديد صايبوا لينا البنجلون. جو سي با سكو سا فا دوني. يلا غادي نجربو و جيسبر كو تا هو غادي يكون تما. نورمالمون درت معاه مع 4. قبل ما نمشيو خدنا جدو الطريق. عندنا لو بري ورك اوت ديالنا هنايا. ميرد سي دي فروي روج ماشي دي فروي روج سي دي بي اون فيت. واحد 100 غرام دو بي اون بوست اي اون انترا. حتى من بعد نشرح لكم علاش بوندون لونطرينمون في لو بوست باش نبغي ناخدو نشرح لكم علاش. دونك دابا ندوز عند صاحبتي غادي نزهر غادي نمشي لاصال كيتسنانا هشام تما. Il va nous coacher et on se voit tout à l'heure. شكيل راك داخله انت ديال الصقع. ماشي فل. حلف. هاك شنو كتبوا؟ طريق كيسك. فين تا فواتور؟ الصقع. وسير بيطلع فين طوموبيلتك؟ ما جبتها. الكاس ديالهم انت غادا بشوط بها كيسك. نزلي عليها كيسك. صافي؟ يلا هاك. C'est pas trop méchant. Et toi tu prends quoi comme whey? Là, je prends d'hydrolysé. Et ça veut dire quoi hydrolysé? Ça veut dire qu'il est beaucoup mieux filtré. C'est Mathieu. Il est beaucoup mieux filtré. Plus filtré, Ah, ok. voilà. Il fait plus de travail, du coup, beaucoup mieux filtré, moins de lactose, de sucre. انا Ça va. بعدا دابا شويه غنخلط عليك جاكيت انا لاواي. باش تلاواي وكذا صرت حنايا نوليو دايرين بحال خي احمد. شنو بري ورك اوت ديالي انا؟ شنو عطيتيني في بري ورك اوت؟ واش عطيت؟ شوف باش تطلع تقول لك انا داير راضيه تشوف شنو لقيت هنا في بوطاكا. خطا مخبيه شوكولا مزيان بلون. بطاكا. عطاكيو ديما بواحد 2 سيري ايشوفمون. دي زالتي خفاف 4 كيلو وتسخن لي زيبول ديالها افون ما تاتاكي لا سيونس ديال لي زيبول. لي زيبول ولا ماشي لي زيبول؟ هذا بول وهذا بول صافي لي زيبول. لي بول. En fait, d'abord lui, il me coach et moi je te coach. Je suis خطير. يلا طلع. دونك ديفلوبي ميليتير واحد 2 سيري ايشوفمون 20 ريبيتيسيون في كل سيري. فوالا هذا يكون بيان دروا با بوزوان لي كود ديالك يهبطو حتى لتحت 90 دوغري وطلع واحد 20 ريبيتيسيون 2 سيري باش تسخن الكتاف. ديك الساعه تاتاكي. سمعتو النصيحه قالت لي كونترول. ديك الساعه اتاكي لا سيري ديالك. 3 سيري نورمالمون 4 سيري تدير فيها 12. هاد المره لا 3 سيري 12 باش لا 4 نطلعوا ل 14 ان شاء الله. سا مارش. دونك عندك واحد 12 بوين ديالك وغديريها بروبر. يلا سير. Tu vas m'aider. انا معك. هاي سير سير. 1, 2. يلا. دونك ديما راسك يكون محطوط داكوغ. بروتيجي لي فيرتيبر ديالك حتى هما ظهرك حتى هو بيان دروا. تنزل بشويه تكونترول حتى الهبطه ديالك. نزل بشويه فوالا. اونغل 90 درجه با بلوس. ما عندك لا الشباط بلوس. اي فوالا تكونترول لا شارج ديالك. سي بيان. زيد مازال توت سول. ما نبقاش معاك في هاد لا سيري. توت سول غديرها بوحدك. جبد. زيد اونكور. مازال. زيد بيان جوي. شي C'est la 6e. واحد مزيان. سي بيان. يلا نزيدو لا شارج.
تقلب على الكتاف. لا كنت غشاك. شنو الاحساس ديالك؟ بغيتي شوف بغيتي تعطيني الظهر ولا الكتف وضعيه لينا حنا كاملين. كنت غشاك. لا ما تقشريش. انت بحالك ما كيتقشروش. الوغ شنو خدامه دابا؟ شنو خدامه؟ اليفاسيون لاتيرال بالكابل. فوالا من التحت لا بولي باس باش تخدم هاد الفيسو هذا ديال الكتاف. تخدم هنا باش تكون لي عندك هنا الكوره. قالك دو سيري راهم شويه تقال ما غاديش نزيدو لا شارج غادي نمشيو على لا ميم شارج باسكو ثقيله شويه. 15 ريبيتيسيون الكابل كيتجبد من اللور. فوالا سي لا لا تشوي الكتاف شوفي العرق. بيان فيت انكور. عندكم موقفين الكابل من مورا ظهرك غتشد بريز نوتر وغتدفع وغتجر وغتفرقع ليا الكتاف. زيد انكور. دونك 15 اليد اليمنيه 15 اليد اليسريه غتمشيو على 4 اليسار. Bien joué. Donc pour le troisième exercice غادي نمشيو على élévation frontale بلا باخ وفي لابولي. دونك الهدف ديالنا هو نخدموا القدام ديال الكتاف. كي شفتوا لا بوزيسيون ديالها الوقفه ديالها ما توقفش دغوا وقف واحد شويه انكليني. علاش؟ باش سوليسيتي غير الكتاف باش تفوكس غير على الكتاف ديالك. دونك غادي تمشي على 4 سيري غادا تزيد في لا شارج. هادي سي لافون ديرنيير سيري اي اون فوا تتوصل 12 ريبيتيسيون تتبلوكي واحد 10 ثواني. سير بلوك فاش تسالي بلوك سير 1 2 3 زيد طلع 4 5 6 7 8 9 dernière série donc 6 كيلو. غادي نمشيو على باش نخدموا لاغيغ ديال لي زيبول. دونك بحال قلتو الوازو غير هو غادي تكون تكي على كاشك. علاش؟ باش ما تسوليسيتي حتى ميسكل واحد اخر من غير اللو ديال كتافك. دونك تزير لي زوموبلات ديالك ديما. زيد تهز اون فوا تهز الفوق تو كونتراكت الميسك ديالك باش تحس بيه او ماكسيموم. زيد انكور زيد زيد بيان. غنمشيو على تيراج مونطون باش تخدم الفيسو لاتيرال ديال الكتاف وتخدم عاوتاني الفيسو القدامي ولا اللوراني. كل واحد على كيفاش كيحس على حساب كيفاش كيهز لابا. مي نورمالمون الفيسو اللي كيخدم هاد ليكزارسيس كيخدم لاتيرال وكيخدم اللور كيخدم واحد شويه ترابيز. فوالا دونك غادي نمشيو على 3 حتى ل 4 سيري. زيد 20 ريبيتيسيون فيهم كاملين. لا شارج ما تقيلاش بزاف واحد 10 كيلو باش تحرق والديهم مزيان. بون بالنسبه لي انا صراحه. زيد انكور زيد 19 يلا بلوك 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. غادي نحلها باش نقطعك في المونتاج. ما حاملاش راسها مسكينه. سالات لك لي 4 سيري ديالها وقلت لها نسيت من فيلميك دونك عاودي لي زيدي وحده. دونك غادي نمشيو على الوازو. غنخدموا الوازو بليزاتير باش نخدم اللو ديال الكتاف. ديرني اكزارسيس اللي بقى ليها. دونك لا شارج مشات على 3 ديال لي سيري ب 6 كيلو ولا سيري الاخرى طلعت 7 كيلو. دونك فاش ديما لي زوموبلات لو سوكري ديال اللو ديال الكتاف هما لي زوموبلات. الا ما كنتيش تزير لي زوموبلات ديالك غادي تخدم الظهر حتى هو ومشي هذا هو الهدف. وما غاديش تفوكاليزي اسونسيالمون 100% على اللو دي زيبول. دونك فوالا كي شفتوا لي زوموبلات ديما مزيرين. ديما فاش تطلع الفوق تكونتراكتي واحد شويه باش تحس بالميسكل ديالك. زيد انكور
اطلع للجبل ربع ساعه باش تسالي ديما الترينينغ ديالها دونك كارديو. شحال عندك تما في هاك دوي معاهم؟ Donc, عندي 15 minutes كنسالي بها كارديو. جو ترافاي en intervalle كنخلي ما بين نيفو 6 حتى لنيفو 11 2 minutes 2 minutes. دونك هكا غادي يكون وصلنا للسيونس ايبول ديالنا، ونعاود ندير لكم اون فيديو، ماشي فيديو، نعاود نكمل لكم في الكورس لونطرينمون ديالي. شوفوا ناخذ الغوبا اللي من مورا، باش كتجينيش لا suite à notre conversation tout à l'heure كنقطر. Ah ouais merde. En fait, il y a DB. DB, d'accord. En fait que j'ai mixé, on les a scoop pas. ماش ميكسيتيهم معتلش باش نكذب على راسي. باش تحس تشرب سموثي. تسد الباب. كتقطر مسيو كتقطر. واش نتينا كتقطر. اي افيك سا تتخلطوا مع الماء ويفاني. pas تشيكي جي مال وزيبول. لكن الا تشيكيت غادي ننزل لك هادشي. وين دا؟ شي خاص خلي لي حقي. سطيتي. اجي معنا البنج.